مهندس أحمد مجدي من مصنع دريك صناعة معدات تبريد. احنا متخصصين في مجال التكييف المركزي، شيلرات، أبراج تبريد، وأي معدة بتخص التكييف المركزي سواء باكج أو وحدات مناولة أو فان كويلز. دي المرة اللي تقريبا السادسة اللي على التوالي إن احنا بنشارك فيها في معرض أشري. وبصراحة أنا عايز نشكر معرض أشري جدا جدا جدا، لأنه بيجمع، مش بس بيجمع مصنعين، لكن كمان هو بيجمع كل الكومبوننتس اللي بنحتاجها في التصنيع عندنا، سواء كانت محلية أو استيراد بيوفرها لنا، وبيوفر برضو إن احنا بنتعرف على بعض كموزعين أو كصناع مثلا في المجال. وأتمنى إن شاء الله المعرض يستمر كل سنة وما يتقطعش خالص، يعني لأنه إن شاء الله بيساعدنا كتير قوي في المجال بتاعنا. وأتمنى إن المعرض يستمر معانا السنة اللي جاية واللي بعدها وكل سنة إن شاء الله، عشان يوفر لنا بس كده الاستمرارية بتاعتنا ونقدر نتواصل في الصناعة بتاعتنا.